سلام البنات، اليوم جيتكم بواحد القصة اللي نتمنى تعجبكم. مهم نعرفكم على راسي. انا زهره، في عمري دابا 18 عام. انا بيضة وقصيره شوية، عيني اللون ديالهم فشي شكل مايلين للزرق مفتوح، وفمي rose منفخ شوية. مهم انا زوينة. انا من نواحي طنجه، وبالضبط العناصر مدينة صغيرة بزاف قليل اللي عرفها. مهم كان عندي 15 عام ولكن كنت كنبان صغيرة على السن ديالي. كنت كنقرا مزيان وبزاف، وديما كنجي من الاوائل، وفي نفس الوقت كنت حادكه، والشغل الدار كامل على كتفي من وقت ما كنت بنت 6 سنين. وصلت للثالثة اعدادي ونجحت بتفوق، وقال لك باش نكمل قرايتي خاصني نمشي لطنجة، والنقطة اللي جبت وفروا لي منحة وكل شيء. انا فرحت ولكن الفرحة ما كملاتش. ملي مشيت نفرح بابا وماما والدار لقيتهم قالبين وجههم وما بغاوش نمشي، وجلسوني من القراية وجلست حيت ما بيدي حيله. بقيت هكاك، الناس مشاو يقراو وانا في الدار. دازت شهر تقريبا وانا غير الشغل، مرة مرة نمشي عند صاحبتي وصافي. حتى لذاك النهار جات عندي ماما. ماما: بنتي الغزالة، نورات داري الحبيبه. انا: شوفي والله ماما عييت، ما بقى فين نزيد شي سخره. ماما: لا بنتي، انا كنفرح بيك، راه جاوك الخطاب. انا بحال اللي درتي ليا stop. بقيت كنشوف كيفاش انتصف في طفولتي، راه 15 عام مازال حتى ما تكونت 100%. ماما: الحبيبة فين مشيتي؟ نوض دوش وبدل عليك، راه غادي نجيو في الليل، وباك موافق عليه، السيد لاباس عليه وخدام ضابط في الرباط، غادي يعيشك ملكه. انا: ماما راه ما موافقاش، واش بغيتو تغصبوني في حياتي؟ انا مازال صغيرة، حرام عليكم. سمع با الغوات ودخل، جا بدا يخنزر فيا. انا خفت بزاف يضربني وهو ينطق. بابا: شوف هذيك البرهوشه، نوض وعمل اللي قلت لك، لا والله حتى تندم وهودني منك. مشى با وانا بقيت غارقة في دموعي. علاش ربي انا ما عنديش الزهر؟ اسمي زهره وشي زهر ما عندي. نط كندوش وانا كنغني ونبكي، وبديت كنبكي ونشهق. خرجت من الدوش وهي تجي ماما، لبستني واحد الكسوة طويلة في الخضر وقالت لي: الناس غادي يوصلوا، والله يمك وما عملتي عقلك. انا شفت فيها وبديت كنبكي. علاش اماما؟ ياك انا بنتك. ماما حن قلبها: والله بنتي بغيت غير مصلحتك. المهم بقينا معنقين وانا كنبكي حتى جاو وصلوا الناس. مسحت دموعي خوفا من با. طليت من الشرجم، كيبان لي ثلاثة ديال الطوموبيلات زوينين بزاف. نزلوا من الطوموبيل الاولى واحد السيد لابس جلابه، كبير في العمر باينة فيه غني، ومرا كبيرة لابسه جلابه زوينة وباينه ظريفة. الطوموبيل الثانية بنت وولد باينة عاد تزوجوا. والطوموبيل الثالثة واحد السيد ولكن كبير. ايوا فين هو العريس؟ المهم دخلوا، انا مازال في البيت. دخلوا خداو الصواب وانا كنتصنت. نطق واحد فيهم: فين هي العروسة؟ با: ها هي دابا وتجي، نوضي المرة جيبي البنت. سمعت ماما جاية وانا نجلس. خرجاتني وكلهم عجبهم جمالي. انا سلمت وجلست حدا ديك البنت وبديت نقلب بعيني على العريس. سناء: ما جاش. انا تزنكت وحماريت، قلت: شكون هو؟ سناء: العريس، عنده شي شغل لكن اجي نوريك تصويرته. جبدات التليفون ووراتني تصويره، كان زوين. الصراحة عجبني هادشي، غادي نتزوج بيه، واو. سناء: هذا حسن راجلك. انا ابتسمت ليها وهما بداو يتفقوا. قال لك العقد من هنا السيمانة وما كاينش العرس. وبالنسبة للمهر عطاو 7 الملايين. انا شكيت شوية كيفاش هاد الزربه، mais ماشي شغلي. داز ديك السيمانة وهما كيوجدوا الوراق وانا ما مسوقاش. وديك السيمانة ما جا ما اتصل. قال لك اسمه حسن، منين جاه الحسن؟ في الجهة الثانية وبضبط مدينة الرباط، وفي الدار سي محمد الفاسي أغنى أغنياء المغرب. اسمي حسن، في عمري 22، ولد الرباط، طويل ومفورمي، عيني عسلين وسمر، معالم رجولية بامتياز. ما عنديش ذرة رحمة في قلبي، حيت من صغري وأنا كيعاملني الوالد بقسوة ودخلني للشرطة وأنا ما بغيتش ولكن بزز مني. وملي وقفت على رجلي بغى يطيحني وقال لك غادي يزوجني برهوشه جبليه. تفو، كيفاش غنتزوج برهوشه؟ حسن: الوالد، انا ماشي صغير. الحاج: بغيتي ولا لا، ها السخط هرده وغادي تزيد، دابا نشدو الطريق لعند البنت. حسن وبرهوشه، ولكن واخا انا غادي ندمها حيت قبلات هاد الزواج. زيد. شدوا الطريق لعند زهره. في الجهة الثانية زهره في بيتها كتقاد لباسها. اوف يا ربي قلبي مقبوط، ولكن العرس ما غاديش نديرو، ولكن هادي جنازتي ماشي عرسي. من بعد 5 ساعات ديال الطريق وصل الحاج وحسن للدار. زهره اللي طلات من الشرجم وبان ليها حسن. واو، الواقع احسن من الصور، ولكن ما تنسيش ازهرة هذا غصبك في طفولتك. خرجات زهرة وامها شادة في يديها ومشاو عند العدول، صوبوا الوراق وولات مراته. حسن هود الودن زهرة: مبروك عروستي، اليوم نوريك. زهرة تبورشات وتخلعات. مهم رجعوا للدار زهرة وسلمات على عائلتها بالبكا وصافي، شدوا طريق للرباط. وصلوا في الليل، حسن مشى لدارو، ماشي دار باه، ودا معاه زهرة مسكينة اللي هنا غادي تبدا تعاني. وصلوا مع الدخلة، زهرة خايفة وجميع أفلام اغتصاب ظهروا حداها، أما حسن ما مسوقش، دخل وزدح الباب. حسن: أهلا بالعروس اللي دمرت حياتي وفارقتني على حبيبتي. زهرة: اسمح لي وما فهمتش، وزيدون اسيدي حتى انا تغتصبت في طفولتي، وانت واش من نيتك مزوج بنت قد بنتك وباز. حسن: بزز مني، با بغاك ولكن انا غادي نوريك. زهرة: باك بغاني؟ ما عندك الشخصية. هنا حسن تعصب: شوفي هذيك البرهوشة، انا مزوج بيك بزز مني، خليني نحترمك وما نحطش يدي عليك. زهرة: واخا سيدي موافقة، انا غادي نعيش معاك بحال ما كايناش، كون هاني. حسن: لا لا، وديك الساعة فين هو انتقامي؟ هنا زهرة خافت بزاف وحسن في بالو غير خزيت، جرها لعندو، قربها بزاف وبدا كيبوس فيها بطريقة همجية. ديك الحقد كامل فرغو فيها، ولكن عجبو الحال واغتصبها بوحشية، وهي مسكينة غير كتغوت ولا حياة لمن تنادي، السيد غايب. مهم اللي سالا رماها بحال شي عاهرة حدا الباب ديال البيت وقال: سيري البيت الاخر امراتي العزيزة. زهرة حسات بالاهانه وما قداتش توقف من الالم ديال الجرح ديالها حيت مارس عليها بطريقة صعيبه. بقات كتزحف حتى وصلت لاقرب بيت، دخلات بزز وطاحت فوق الناموسيه وبدات كتبكي. زهره: علاش اربي، شنو عملت انا امي، فيا الوجع بزاف. بقات كتوجع وتبكي شي ساعه. من بعد دخلات للدوش ودوشات ولبسات شورت و sous-vêtements ونعسات. عند حسن: بلاتي، انا كيفاش درت في البنت الصغيرة ديك الحاله؟ اوف، نمشي نطلب السماحه؟ لا لا، مستحيل. بقى مدابز مع راسو حتى نعس. في الصباح ناضت زهرة وهي مازال كتحس بالألم الجسدي وألم نفسي، وناضت ومشات للكوزينة وهي كتعرج، ووصلت لقات مرة كبيرة وبنت كبيرة شوية. زهرة: صباح النور يامنة وسعاد. صباح الخير ألالا زهرة. زهرة: انا ماشي لاله، وزيدون نتوما كبار عليا، خاصني انا اللي نقول لكم لاله. يامنة: ابنتي حنا خدامين هنا وهذه هي خدمتنا. زهرة: لا الميمة، انا قولي لي بنتي ولا زهرة. يامنة: الله على بنتي، قالت لي الميمة، انا يامنة اللي ربيت حسن حتى تزوجك. زهرة: متشرفين الميمة، وانتي اختي سعاد، انا خدامة جديدة هنا. زهرة: متشرفين اختي، وفيا الجوع، ممكن نوجد شي حاجة؟ يامنة: لا غير جلسي ابنتي سعاد توجد ليك. سعاد: اختي انا نوجد ليك. مهم يامنة وزهرة شدوا الحديث، وحسن يلاه فاق من النعاس وتفكر شنو دار ومشى يقلب عليها في البيت ما لقاهاش. هبط للكوزينه هو يلقاها كتهضر وتضحك مع الميمه، بقى ساهي في براءة اللي فيها. حسن بقى ساهي في الملامح ديالها وقال مع راسو: كيفاش كنت حيوان وعاملتها بديك الطريقة؟ هي شنو ذنبها؟ هذاك ذنب الوالد. حسن مشى عند الميمه وهو كيضحك. حسن: صباح الخير عمار الداري. الميمه: صباح النور ولدي، مراتك كتحمق. عند زهرة، ملي وصلت للكوزينة وتعرفت على الميمة حسيت بالامان بزاف، ولكن ملي شفتو دخل رجعت للخوف. ولكن كيفاش كيضحك ويعامل الميمة مزيان؟ ماشي سوقي. جيت نوض وهي توقفني الميمة. الميمه: زهره جلسي حتى تفطري ابنتي. انا: لا ما محتاج جاش، مهم مشى مني الجوع. حسن: جلسي تاكلي. انا ما لقيت ما نقول وجلست كليت وشبعت دغيا حيت الخوف غالب عليا. انا: بصحتكم انا شبعت. حسن: ما كليتي والو، مهم بدلي عليك عندي بيك الغرض. انا ملي قالي هكداك صافي قلت غادي يخطفني ويقتلني ويلوحني في شي غابه. اوف، طلعت لبست كسوه قصيرة حد الركبة في ال rose مع سبادري بيضة و sac بيض، شعري خليته مطلوق وما كنعملش ماكياج حيت وجهي مازال صغير، وجيت نازله. حسن: اوف ساعة باش كتلبس هاد البرهوشه، وهو يلاه كمله وهي تجي هابطة في الدروج. حسن تصدم كيفاش هي بهاد الجمال ولكن ما باينش. حسن: فينك لاله ساعة وانتي؟ زهره: اسمح ليا. مهم حسن سكت وما زادش كلمة وخرج وهي تتبعه، ركب في الطوموبيل وركبات حداه، ما عرفاتش تحط الصمته. زهره: اوف. حسن: مالنا؟ لقاها مدابزه مع الصمته وهو قرب يصوبها لها وقرب عندها بزاف، هو جاتو عادي اما هي حسات بالشعور زوين. مشى الطريق طويل بزاف حتى وصلوا لواحد التلة على البحر. زهره صافي وقف لها الماء في الركابي وقالت هنا يدفعني. نزل حسن ونزلات هي. حسن: شوفي أزهر، انا متاسف على اللي درت لك، والله انا الوالد ديالي كان كيعاملني خايب اختي، المهم انا كنواعدك ما بقيتش نقيسك، ومن بعد عامين نطلقوا وغادي نوفر لك اللي بغيتي. زهره بقات غير كتشوف علاش دار هكا واغتصبني، ملي غادي يلوحني شكون غادي يقبل عليا، الله يا ربي عاوني. زهره: واخا انا موافقة. حسن تصدم من ردها، علاش جاوبت بايجاب وهو اغتصبها. مهم اتفقوا باللي يوليو صحاب، وزهرة تكمل قرايتها وداكشي اللي كان، ولاو اكثر من صحاب وسجلها في مدرسه خاصة. حسن: زهره فينك؟ زهره: انا مع الميمه اجي. دخل حسن لقى الميمه وزهرة جالسين كيهضروا، باس الميمه يديها. الميمه: الله يرضي عليك حبيبي، وسلم على زهره. حسن: زهرة أنا سجلتك في مدرسة وها هو الملف ديالك. زهرة ناضت كتنقز بالفرحة وتعنق الميمة وتبوس، أما واحد حسن سهافين والله وعلم. دوزو داك النهار ناشطين فرحانين. داز نهار وجا الليل. حسن: واه فين هو العشاء؟ واحد شوية هو كيسمع الدقان في الباب، مشى يفتح هو يلقى حبيبته سلمى، بدات كتسلم عليه وتبوسه. حتى هو في هاد اللحظة زهرة خرجات من الكوزينة وكتهضر. زهرة تصدمت من المنظر وطاح ليها التفصيل من يديها هما يدوروا. زهرة: حسن، زهرة هادي سلمى حبيبتي. زهرة: متشرفين. ما خلاتوش يزيد يدوي وطلعات كتجري للبيت مع سدات الباب. البيت بدات كتبكي وتنوح وتخنقات، ما عرفاتش علاش واش هاد الاحساس وعلاش حسات هكا. مهم مسكينه شبعات بكا حتى نعسات. اما حسن بقى مع داك خيتي، هي تخلات عليه ملي كان غادي يتزوج، وملي عرفات باللي ولا مع مراته صحاب ما قدراتش تفرق منه، بغات ترجع ليه وتخليه يكره زهره. حسن كيبغي سلمى بزاف وكينسى العالم ملي كيكون معاها. الميمه ملي شافت سلمى طلعات البيت زهره لقاتها ناعسه مخده عامر دموع، غطاتها وخرجات. وفي الصباح ناضت زهرة سمعات سكات، جاها شعور باللي بغات تمشي تشوف حسن هو ناعس وداكشي اللي كان. دخلات وحطات يديها على وجهه ويد الاخرى على فمها حيت بدات كتبكي وخافت يفيق، وخرجات وهبطات الكوزينة. لقات الميمه مازال ما فاقت وكيفاش تفيق مع 6. مهم وجدات الفطور خفيف، فطرات وطلعات لبسات سروال كحل وشوميز بيضة مع sac وصباط بلا وشعرها queue de cheval. زعمات شوية حطات المايكاب وخرجات متجهة للعنوان اللي في الملف ديال المدرسة. وصلت مع الوقت 57 دقيقة، دخلات والعين كلها عليها. وصلت عند المدير وكملات الإجراءات وخرجات من عنده متجهة القسم. أما حسن ناض من النعاس وحس براسو كان في حلم زوين، حلم باللي زهرة حطات يديها على وجهه. مهم ناض ومشى لبيتها ملقاهاش، بدا يقلب وما لقى والو. تخلع ومشى يشوف ويقلب في بيتها وما لقاش الملف. مشى يطير للمدرسة ودخل بحال الرعد للمكتب المدير. دخل حسن وخلى وراه الدخان، اعصابه اللي كتحرق. حسن: واش جات زهرة لهنا؟ المدير: اه سيدي، هي دابا في القسم 9. خرج حسن ونيشان القسم ديال زهرة، دخل بلا سابق انذار وهز الزهرة وخرج لاحها في الطوموبيل، وزاد مشى للدار لاحها فوق الناموسيه وجبد الصمتة شبع فيها عصا، وهي ما عارفه والو، غير كتبكي وتتوجع. حسن: تخرجي بلا ما تقوليها لي وزايداها لباس المكياج مزيان تبارك الله. زهرة: عافاك وقف، عافاك والله ما نعاود. وهي كتبكي. حسن وقف من الضرب وخرج واعصابه على حافه. هو خرج وهي تدخل ميمه: الله على بنتي، الله، سمحي لي بنتي، خفت ندخل، سمحي لي. بدات الميمه تبكي ودخلات زهره للدوش، دوشات ليها وعيطات على الطبيبة اللي جات. بقات مأسفه على الحالة ديال زهره، لحمها كله دم، عطاتها مهدئ ونعسات. اما حسن خرج ومشى لذاك التلة اللي كان واعدها فيها، ندم بزاف، بقى تما حتى طاح الظلام. اتصلت به سلمى. حسن: الو سلمى. واخا هاني جاي. شد الطريق للدار، وصل مع الساعة العشاء، تعشى، جا طالع وهي تشد سلمى من يدو وبداو في الزمر ديالهم. وفي هاد اللحظات ناضت زهرة وحسات بالعطش، ما قدراتش تفيق الميمة ومشات باش تشرب. من فتحات الباب لقات حسن وسلمى وهي بالملابس شفافة، لحمها على الهواء مباشرة، وهو غير بشورت. زهرة سخفات من الواقع الصدمة وما ردولهاش البال، كملوا، هي بقات مليوحة تما حتى سالا وعاد رد لها البال حسن ومشى كيجري هزها تحت الانظار سلمى اللي حماقت وبغاتها تموت. دخلها حسن لبيتها ونوض الميمة باش تلبسها شي حاجة، وداكشي اللي كان، طار بيها السبيطار. ملي وصل كلشي كيتجارى، وشي من هنا وشي من لهيه. المهم بقاو هاد الدواء، ها السيروم، ها الزمر، حتى فاقت وخرج الطبيب. الطبيب: سيدي، البنت مريضة بزاف وخاصها الراحة وإلا نقدروا نفقدوها. حسن شنق عليه: كيفاش؟ طبيب: خاصها الراحة سيدي. حسن طلق من طبيب ومشى عند زهرة اللي لقاها كتبكي، دارت شافت فيه وكترجاه يخرج غير بعينيها. حسن مشى جلس حداها وطلب السماحة منها وهي غير ساكتة، هزها وداها للدار. المشكل هو حسن بعد غدا غادي يبدا الخدمة، وقرر باش زهرة دوز الباك حر وياخدها ترتاح عند والديها ومن بعد يجيبها. مهم وصل الصباح، فاقت زهرة وحسن اللي ناعس حداها خوفا عليها. ومن بعد لبسات هي السروال وتيشيرت وسبادري مع الصاك، وهو شورت وتيشيرت مع سبادري، والحاجة الزوينة هي لبسوا نفس اللون ازرق بلا ما يردوا البال، وهبطوا يسلموا على الميمة. لها: ولادي الزيونات، كيف صبحتوا؟ لاباس؟ جيتو كتحمقوا بالزرق. حسن وزهرة شافوا في بعضهم وهضروا: لا، انا اللي لبست الاول. الميمة كتضحك: صافي دوزو تفطروا، الله يهديكم. فطروا وتسالموا مع الميمة وشدوا الطريق لطنجة. الطريق كلها وهما ساكتين وكلها فاش كيفكر، حتى كيسمع حسن تخرشيش. شاف فيها وفي براءتها، ولكن لا هو من سلمى يخلاق، طيح الكرسي ومدها وزاد في الطريق. ووصلوا في العشية وكان البرد شوية، جاب جاكيت من اللور ديال الطوموبيل ولبسها ليها وهي ناعسة ميتة، حتى وصلوا للدار عاد فيقها. ناضت كتكسل. زهرة: نعست. حسن: لا اختي، انتي متي. زهرة ناضت ولقات راسها لابسة حاجة كبيرة عليها وزولاتها، خرجات من الطوموبيل، هو يجي وراها. حسن: اجي امك كطل. عنقها وباسها من فمها والانسه غير واقفه. مشى وخلاها واقفه، عاد مشات دقات تلقات ليها امها بالفرحه والزغاريت وصلات وسلام شوها وصافي. دخلوا وجلسوا وامها سولاتها كيف داز الدخله. زهرة في نفسها: دازت اغتصاب، الله يحفظ منه البنات المسلمين. عدوات. ما كلشي مزيان، توحشتكم وجيت نشوفكم. غدا غادي يجي حسن ياخدني. بداو كيهضروا وموضوع يجيب خوه، وهي امها تقول ليها دابا بغينا حفيد يعمر ليكم الدار. زهرة الدموع واقفين ليها، حتى هي بغات من حسن ولد، ولكن ما يمكنش. داز داك النهار والصباح جا صباح جديد، وناضت زهرة هي وامها خملوا لك الدار كلها، وطلعات زهرة تصبن وهي كتغني. ناض صباح بكري مع 5، دوش وفطر وشد الطريق. البارح داز عليه في شكل، روحو خلاها مع البرهوشة اللي في عينيه أميرة، ولكن يكذب راسو باش يريح ضميره. المهم وصل بكري مع ديك 12 تقريبا، لقى امها كتسيق الباب. حسن: خالتي السلام، لاباس؟ السعدية: ولدي الحمد لله، وانت؟ حسن: الحمد لله. فين زهرة؟ السعدية: دخل راها في السطح. دخل حسن وبدا طالع بشوية حتى وصل، سمعها كتغني وكمل معاها. زهرة: امتى جيتي؟ حسن: عاد وصلت، صوتك زوين. زهرة تزنكات وكملات الصابون، جات تنشر وهي تزلق، وسيدنا كانت مشات وهو يشدها حسن من الخصر ديالها وقربها عنده. زهرة في هاد اللحظة حسات بالتبوريشة، وهو عجبو الحال وبقى كيشوف فيها، داب في عينيها. وفي اللحظة تفكر سلمى وتفكر باللي كيبغيها، ولكن اش هادشي اللي في قلبه كيميل لزهرة. وقفها وقال لها كملي انا نتسناك لتحت. هبط لتحت لقى باها جلس حداه. حسن: صباح النور السي حمد. حمد: صباح الخير ولدي، كيف نتينا؟ حسن: مزيان، وانت؟ الحمد لله. حمد: مزيان هاد الساعة. ايوا ولدي البنت كيف غادا معاك، ما كتعصبكش؟ حسن شدو السي حمد من جهة اللي كيتحرقوا وتفكر باللي كيضربها. لا هي مزيان الحمد لله. حمد: ايوا تهلا فيها ولدي. حسن ابتسم، وهي تجي زهرة دوشات ولبسات جلابة في الحمر وطلقات شعرها وهبطات، سلمات على كل شي وقالت نمشيو. حسن ناض ومشى للطوموبيل وزاد واحد شوية سمع البكا بشوية. هادي زهرة اللي حسات بحرقة حيت والديها رموها وبغات تسكت ولكن ما قدراتش. اما حسن خلاها على راحتها وزاد في الطريق، ووصلوا لواحد ال resto وقالها حسن يلا نتغداو. دخلوا الانظار كلها عليهم، شي كيقول تبارك الله والصلاة على النبي زوينين، وشي كيقول الله جو فنين بزاف، وشي دراري داروا عينيهم في زهرة اللي ملي دخلات وهي عينيها في الارض. جا مدير المطعم: اهلا مسيو حسن، كي داير؟ دارتنا البركة، فين هي المدام سلمى؟ زهرة تقرصات والدمعات الاحتقار نزلات من عينيها. حسن: خليتها في الدار، ايوا شنو غادي توكلنا اليوم؟ المدير ابتسم وطلب من نادي ينزل لهم الموني ومشى. زهرة عجبها طاكوس وهي اول مرة تشوفه بغاتو بزاف. حسن: زهرة شنو بغيتي؟ زهرة بحماس: هذا بغيتو زوين بزاف. حسن طلب طاكوس لزهرة مع عصير ليمون، وهو طلب سمك مدخن مع كوكاكولا. كلاو سالاو وخلصوا الحساب. ملي كانوا خارجين زهرة بغات تمشي للحمام، هو يتبعها واحد من دوك الدراري اللي عجباتهم، وملي جات خارجة شدها من يديها. الشاب: بغيت ندوي معاك ونمشي. زهرة: شوف طلق عافاك ولا غادي تندم، راني مزوجة. الشاب: بلا كذوب. السيد ما جا فين يكملها هو ينزل عليه حسن بالعصا، وملي سالا عيط لشي حد اجيو هزو عليا هذا. شد زهرة من يديها وخرجوا. من اللي ركب حسن بالغوات: زهرة شنو هادشي اللي ولا فيك؟ بغيتي ديري علاقة مع شي حد؟ بعدي عليا. زهرة حسات بالقهر من معاملته ليها. شوف انا والله ما درت شي حاجة، ياك حنا غير صحاب، ديها في ديك اللي عندك في الدار، اما انا غير برهوشه، هادي غادي ترميها في الاخر ديال العام. حسن تعصب من كلامها وضربها حتى هبط ليها الدم من نيفها وسخفات. حسن: زهرة مالكي، نوضي سمحي لي عافاك. حسن مشى كيجري للسبيطار، وهنا كانت الصدمة الكبرى ملي داروا ليها العلاج والتحاليل لقاو باللي زهرة حاملة في شهرها الاول. ومشى الطبيب يبشر حسن. الطبيب: مبروك سيدي المدام حامل. حسن حس بالفرحة ما عرفش علاش. اما زهرة اللي فاقت لقات راسها بالسيروم وحدها واحد الممرضة. زهرة: اختي انا مالي؟ ممرضة: مادام انتي حاملة. زهرة بقات ساكتة عاد استوعبات كيفاش وبدات تبكي، الله يا ربي، وبقات هكاك حتى نعسات. دخل حسن لقاها ناعسة، جاب كرسي وتقابل معاها وداه النعاس. فاقت زهرة الصباح، دوزات يديها على وجهه وجمعاتها وكتقول مع راسها: اوف هاد الزمر شنو كنعمل؟ اش هاد الشي؟ الله يا ربي، ياك ما لا لا ما يمكنش، اكيد كاين شي غلط هنا. ناض حسن وشاف فيها ساهية. حسن: مالك؟ زهرة: كاين غلط. حسن: فاش؟ زهرة: فيك. حسن: شنو؟ زهرة عاد فاقت من القلبة، بدات غير كتشوف، لا لا زعما فيا انا. حسن ما فهم تا وزة: شوفي نوضي بدليها ني نتسناك. خرج برا ودار راسو على الحيط وكيفكر فيها وفي براءتها، ضحكتها، بكيتها، كلشي كلشي. زهرة خرجات ومشاو ووصلوا للدار. مع الباب حسن جبد la carte guichet وعطاها لزهرة: هاكي بقاي تخرجي وتشري اللي بغيتي. زهرة: شنو هادي؟ حسن: هادي من بعد نعلمك كيفاش تجبدي بها الفلوس. زهرة: ويلي المسخوط رجعني بحالي. حسن: علاش؟ زهرة: بغيتيني نكريسي عباد الله ياك ونتشد في الحبس؟ حسن بقى كيشوف هو يبدا يضحك بالدموع. زهرة بقات غير كتشوف، اول مرة كيضحك. اما واحد سلمى خرجات وهي كتشوفهم كيضحكوا، خرجات عند حسن وباستو من فمه: حبيبي جيتي. زهرة تقرصات ودوات: دخل الصحة هذا لا، وانتي مالك حبيبة؟ سلمى: انتي اللي مالك؟ زهرة: يلمونيك اجي نوريك يماك مالي. زهرة جعرات ونتفات سلمى نتيف. حسن مسكين كيفك والو لاصقة. من بعد محاولات عديدة عاد هز زهرة وهي كتفركل. حسن: زهرة وقفي، اش هاد التبرهيش؟ زهرة: دابا انا برهوشة ياك، وهي اللي عايشة معانا شكون؟ واش ما عندهاش الدار؟ وباش من حق تجي تبوسك وتقول لك علاش تعطلتي وكيفاش؟ حسن شاف زهرة حيت استغرب من التصرف اللي دارت. زهرة: يلاه لبيتك. زهرة: اوف عاود، ومشات. حسن نوض سلمى ملي شاف وجهها ما قدرش ما يضحكش. سلمى تقرصات وتمات داخله وكتحلف في زهرة: والله لا بقات فيك البرهوشه ديال اخر الزمان. هنا حسن تفكر باللي زهرة حامله، هو لازم ما يقولهاش لسلمى، وفي نفس الوقت سلمى خاصها تاديها. الحل اللي يلقى هو يقول لامي ما ترد ليها البال. المهم باش ما نطولوش بزاف، زهرة تسجلات في باك حر وتقبلات الميمة رادة البال، وحتى حسن هي في شهرها الثالث مازال ما بانت ليها الكرش. وسلمى كتحلف فيها حتى لذاك النهار المشؤوم. ذاك النهار سلمى خرجات باش تنتقم من زهرة، وحسن كان في الخدمة والميمة مع الخدامات في الكوزينة. زهرة لبسات شورت وتيشيرت قصار مع سبادري وخرجات من بيتها. جات هابطة في الدروج وهي تزلق مسكينة، بقات كتغوت حتى وصلت لاخر درجة وسخفات. عرفتوا علاش زلقات؟ حيت سلمى حطات ليها الزيت وجافيل والصابون وسمعات غواتها. الميمة جات لقات زهرة كلها دم ونزيف بزاف، ما لقات ما دير، بقات كتبكي. والخدامة جرات اتصلات بالاسعاف اللي جات معطلة وهزوها داوها نيشان السبيطار تحت انظار سلمى اللي ما عرفاتش علاش داك الدم. المهم وصلوا، المهم اتصلات بحسن اللي وصل دغيا بحال البرق. ملي جا وهو كيغوت: حسن شنو وقع لي هادوي؟ الميمة زهقات في الدروج. حسن: وشنو؟ الميمة نزل منها الدم بزاف. حسن بحال اللي كبيتي عليه سطل ديال الماء وطاح في الارض كيبكي. خرج الطبيب: البركة في راسكم، الجنين مات والام بخير الحمد لله، ولكن هذه جريمة. حيت حسن: حيت شنو؟ طبيب: حيت ما زهقاتش بوحدها، زهقات عن قصد، حيت الحوايج اللي جات بيهم فيهم بعض من الصابون والزيت. هنا حسن طلعات معاه ومشى يجري للدار، ومشى للدار ولقى سلمى كتنقز فوق الناموسيه وهو يشدها من دوك الزغبات اللي خلات زهره. حسن: العاهرة ولدي مات بسبابك، يلا برا ما نشوفش وجهك الحمارة، وحسابي معاك هو الاخر. خرجها ولاحها حدا الباب ورمى الصاك ديالها ودخل بدا يبكي. عرفتو داك الشعور ديال تفقد ولدك وانت مازال ما شفتيهش. صعيب بزاف والله. مهم مشى عند زهرة لقاها فاقت وكتبكي، مشى جلس حداها في كرسي، دارت ليه بلاصة وشيرات ليه يجي يجلس حداها. هو بدون شعور مشى. زهرة ودموعها غالبين عليها: ما يبقاش فيك الحال، المهم هو اصلا حنا غادي نتفارقوا صافي، مع الوقت غادي تنسى. ونزلوا جوج دمعات حارين. حسن عنق زهرة: ما تقوليش هكا، والحمد لله على سلامتك، ودابا وكيف قلتي دابا نساو. المهم بعد مرور ايام قليله خرجات زهرة من المستشفى ومشات لدارها. حسن: يلا جلسي بشوية عليك. زهرة: راني بخير والله. اجي يا حسن، فوقاش غادي تعلمني جبد الفلوس بلا carte nationale؟ حسن بدا كيموت بالضحك. حسن: والله حتى هبيله، واخا غدا نعلمك، نعسي دابا هاني مشيت. زهرة: لالا خليك شوية نهضرو. بقى معاها وبداو يهضروا. حسن: ايوا زهرة دابا شنو بغيتي مورا الباك؟ زهرة: اولا بغيت نجيب معدل، وفاش نوصل ل 17 عام نخدم في البوليس. حسن: او بغيتي تخدمي معايا؟ زهرة: وعرف حسن انا ملي كنت صغيرة من ديما كنت محقوره، واخا كنت قارية ولكن بابا وماما كان همهم الاول هو الزواج وزوجوني ليك بزز، ولكن الحمد لله لقيتك تعاوني. حسن حس براسو حمار حيت قاصها واغتصبها وندم. حسن: زهرة سمحي لي حيت. زهرة: ها لا ما كاين لاش نسمح ليك، هذاك حقك وخديتيه، واصلا عمري غادي نتزوج من بعدك. زهرة قالت هاد الكلمة وعنات بها باللي كتبغيه وعمرها تزيد تزوج بعده. اما حسن فكيقول مع بالو مصاب لو كان الوقت يرجع اللور ونعترف ليك بحبي من الاول. مهم داز عام وزهرة وحسن مزيانين وحبهم كيزيد في قلب كل واحد منهم. زهرة شدات الباك بنقطة واعرة وفرح ليها حسن والميمة. أما سلمى غبرات عام، ها هو داز ومازال عام. هي الدنيا شحال قاسية، في الأول زوجاتهم ومن بعد حبباتهم في بعضهم، وكل واحد فيهم سكت خوفا من مشاعر الطرف الثاني. ودابا واش غادي يتفارقوا؟ واش صافي القصة زهرة غادي تكون ذات نهاية حزينة؟ شنو رأيكم؟ حسن: زهرة راه زلقت. حسن: اوف منك، اجي يلا. هزها وخرجها وداها لبيتها وهي تخاف، لقى الحرارة ديالها مرتفعة، كيعيط لميمة ولكن خرجات مع سناء وما لقى حتى حل من غير يبدل ليها هو، ولكن ما عرفش كيفاش. حسن: اوف واخا صافي غنديرها. مشى هز بيجامه طويلة وسوتيان وما جاورهما وبدا يقلع ليها حوايجها وعينيه مغمضين حتى سالا، ومشى جاب الماء بارد وفوطه صغيرة دارهم ليها فوق راسها وجلس حداها. وواحد شوية هي جاتها هلوسه ديال السخانه. زهره: حسن حسن نعم انا حداك. زهره: فيا البرد، كنبغيك حسن والله وما بغيتش نبعد منك. هنا حسن ارتاح من جهة وارتبك من جهة، كيفاش غادي يقول ليها باللي كيبغيها؟ نعسات زهرة في حضنه والليل كله هو فايق حتى ارتاحت عاد نعس. دازوا الايام وحسن مازال ما اعترف بحبه لزهرة اللي قلبها كيتقطع. تخيلوا مازال شهر ويتفارقوا، وليني هذا غبي اكثر مني. داز داك الشهر وغدا زهرة غدا بحالها، وزهرة في بيتها كتجمع حوايجها كتبكي وهي تدخل عليها الميمة. زهرة: بنتي والله حتى بغيت نعاونك، عارفاك كتبغيه ولكن ما بيدي والو. زهرة عنقاتها وبدات كتبكي حتى دخلات سناء. حبيبه ديالي ما تبكيش اختي، اجي عندي. زهرة مشات عند سناء وعنقاتها بقوة بحال اللي كتقول ليها خليني معاك، والميمه كتبكي. اما سناء حابسه الضحكة. دابا تعرفوا علاش. سناء: صافي حبيبه اجي لبسي هاد الكسوة، وواحد الكسوة طويلة في الاحمر وظهرها مشبك وجبدات ليها الطالون كحل معاها. زهره: مالك شفتيني غدا العرس؟ وكتبكي. سناء: اختي خاصك تباني قوية. بقات معاها حتى قنعاتها وبالفعل لبساتهم جات فنه. اما السي حسن لبس complet كحل جا غزال، ما فهمتش واش غاديين يتفارقوا ولا يعاودوا الزواج. المهم وصلت ساعة الفراق وبداو يتسالموا. زهرة بالسيف حابسه الدموع مشات مع حسن. غادي ندوزو للدار والديا عاد نشدو الطريق. حركات راسها بايجاب ومشاو. ووصلوا لقاو الدنيا مكالميه بزاف، دخلوا السكوت في شكل ووصلوا للوسط، هو يتشعل الضو وبداو الناس يتجمعوا عليهم. حسن كيضحك اما زهره ما فهمات والو، هو يجرها عنده. حسن: شوفي انا كنبغيك ونموت فيك، ما نقدرش نخليك تمشي، انتي هي حياتي. زهره ما عرفاتش باش تبلات وعنقات حسن: كنبغيك. المهم العرسان ديالنا سالاو الحفل ومشاو لدارهم جديدة، حيت حسن ما بغاش زهرة تتفكر اللي كان وقع ليها، ودوزوا اول ليلة رومانسية، وكان حسن حنين بزاف معاها. من بعد 3 سنوات، جود: ماما ابابا، هذا ولد زهرة وحسن اللي في عمره عامين، زوين بحال ماماه وعصبي بحال باباه. زهرة خدمات مع حسن وولات ملازمة، وولدو جود اللي هو نور عينيهم وثمرة حبهم. وأنا ساليت قصة زواج قاصر، نتمنى تكون نالت إعجابكم، عطوني الآراء ديالكم.